نكمل الحلقة بارك الله فيكم. احنا ما حتى لا نطيل عليكم نريد أن نقول لهذا المريض: أنت تعاني من الشخير، لا بأس. هل عملت فحوص؟ يعني أول شيء هو الفحص الجيوب الأنفية، جهاز التنفس. هل عندك انحراف في أنفك؟ هل عندك مشكلة لحمية زايدة؟ هل الشخير يعني دائما هو الإنسان يأخذ الزفير والشهيق هكذا، زفير وشهيق، يعني زفير تسحبه من أنفك والشهيق تطلع من فمك، وهذه هي على أساس عملية دخول الهواء ويعطي الأكسجين للجهاز التنفس، ومن ثم يخرج الزفير ألا وهو دائما الإنسان لما نقول له اعمل فحوصات، دائما اعمل فحوصات عندما يكون عندك هذا الشيء. إنما بالأساس ألا وهو الأكل الثقيل على جسم الإنسان والنوم. النوم، كيف النوم؟ دائما سبحان الله تعالى لما تكون أنت إنسان واضع رأسك على الوسادة ويكون وضع رأسك سليم، الوسادة تكون وسط، لا تكون منتفخة ولا تكون رقيقة أو خفيفة. الجسم كما تضع يدك بتشوف نفسك راسك مش مرتاح، لأن راس الجسم راس الجسم الإنسان كما يقال إنه بثلث الجسم الإنسان بالثقل. إنما لما تضع يدك على خدك وتنام بتشوف نفسك لا عاوز زيادة شوي، تقرب الوسادة تطعجها حتى سبحان الله تعالى أنه هو الجسم الراس هو اللي يعطيك إشارة أنه مرتاح بالنوم. فعندما أنت تنام نومة صحيحة سليمة، وكذلك يعني من حيث اللبس دائما في النوم اللبس الخفيف حتى لو كان شتاء، لأنه دائما اللبس الثقيل بيعمل ضغط على جهاز التنفس، والإنسان لما بينام وبكون مثقل من الطعام ونومته غير مريحة بكذلك بيعمل هذا الشيء ألا وهو الشخير. احنا بدأنا في حلقتنا ألا وهو أسبابه ومسبباتها الشيء الكثير، إنما بالغالب تصيب من هم يعني سمان الهمة، ومن ثم عندهم كروش ويعانوا من السمنة الزايدة. فهذا الشيء يعني لما هو عنده هالمشكلة هاي لا يمكن أن يقوى أن يتخلص منها إذا ما خفف من وزنه ويعني ريح جسمه، لأنه الشخير ما هي إلا علامات ألا وهي جهاز التنفس يشتكي، يعاني، أثقلت عليه الإنسان ألا وهو بإفراطك بالطعام وعدم يعني وعيك في أنه هذا الشيء بالليل يأتي بنتيجة عكسية لهذا الإنسان. فواجب عليك أنك يعني أقل ما فيها بالليل تأكل الأكل الخفيف، ولكن قبل النوم تأخذ ألا وهو قدر من الماء، ألا وهو كوب ماء فاتر بأمر الله تعالى. وإذا عندك القليل من العسل بأمر الله تعالى تضع ما قدره معلقة مع كوب من الماء سعته 200 ملغرام، وتشرب دائما الماء الفاتر مع الحليب ألا وهو العسل. العسل لا يتم تحليله إلا من خلال الماء الفاتر. هذا المريض عندما يشتكي من هذا الشيء يستمر على العلاج من خلال الماء الفاتر والعسل قبل النوم ويتوكل على الله تعالى، إنما هو حتى يعني يجنب نفسه هذا الشيء. وإذا عنده مشكلة الكرش بده يعالج نفسه بالكرش. وفي عندي حلقة الحقيقة للحمية وذكرتها في حلقات سابقة، يعني شو ما كان إنسان وزنه يعني دائما ما بينزل الوزن إذا كانت إرادة الإنسان ضعيفة ولا يقوى. يعني لما تقول بدك تصوم يقول لك أنا كيف بدي أصوم؟ أنا إنسان عندي شراهة بالأكل ولا أقوى ولا أحتمل إذا ما أكلت هذاك الشيء على وجبة الفطور والغداء والعشاء. فهو هذا إنسان كمان يقصر في عمره. الأكل الزايد بقصر العمر. دائما الإنسان وجب عليه أن يكون معتدل في الطعام، يعني الأكل مش رايح يذهب من أمامك، أنت أمامك 24 ساعة. يعني لو أخذت ما بين فترة وفترة شيء من الطعام لا يتعارض مع جسمك، إنما الإفراط في وجبة واحدة لما تجلس على منسف وتخلص عليه والحمد لله رب العالمين بعد شوية يا معدتي غازات، إمساك، مري، ارتداد وعصر هضم، هذا ثبوت تخلف. إنما يا أخواني بالله استسمحكم من هذه العبارة. وجب على الإنسان يكون حريص على صحته، لأنه الصحة هي أهم شيء للإنسان، هي الحياة. لأن الإنسان إن عافاك أغناك وليس إن أغناك عافاك، فهي العافية أهم شيء. أسأل الله رب العرش العظيم. الحقيقة هذه الحلقة اختصرتها وبينت أسباب ومسبباتها، إنه الشخير لا يأتي إلا من خلال هذه الشغلات بناء على طلب صاحب قال لي شخير عظيم عندي. إنما أنا قلت له يا أخي أول شيء اعمل فحوصات في الجيوب الأنفية وكذا وكذا،
والنوم الأكل الخفيف وليس الثقيل في الأمعاء. ومن ثم دائما احنا بننصح اصحاب الكروش والبطون هذه لا يملؤوا امعاءهم بالطعام اثناء النوم، لانه هو بينام وكرشه متدلي وهو نايم، فهو شو الكرش بيضغط على الامعاء بيمنع عن التنفس. وتعال دبرني بالليل، والشغلة هذه حساسة. انتبهوا لنفسكم صحتكم عافاكم الله. أسأل الله رب العرش العظيم لكل من يسمعني ويشاهدني أن يكون بأحسن حال بحق لا إله إلا الله. عندي حلقة ثانية الحقيقة سوف أتطرق إليها أولا، ألا وهي الأرق، لكن نأخذها بحلقة خاصة فيها بعنوان الأرق، ألا وهو قلة النوم. السلام عليكم.